السلام عليكم شباب، شلونكم؟ زينين؟ اخباركم؟ احوالكم؟ اليوم معانا تهكير الفيسبوك. اختار الايميل، اختار كلمة السر الجديدة. سجل دخول. طبعا خطأ، المحاولة. ثواني شباب. وهكذا يتم تهكير الفيسبوك لذول العفطية اللي ما يعرفون شنو معنى التهكير. هاي هنا الكلام، شوفوا شلون هكرته. فدخلت الايميل وال password وتهكر، جاي لي كم طلب صداقة. اسرع تهكير وما حد يلحقني بالتهكير. اني الشباب الطيط طيط المهكرين اللي يطيطون بالتهكير احسن. الكلاتشية هذول الشباب. انا التهكير حرام، انا اعرف هكر مو ما اعرف، حرام يعني. اصلا مو حرام، لان يعني انا اطب على الفيس مالته واشوف رسائل قرايبه وهاي، يعني عيب اروح اشوف قرايبه واحد عمره 18 سنة ما ادري شلون ادز له طلب، شنو الكلام هذا، عيب. يلا باي، ان شاء الله نشوفكم في حلقة جديدة مال تهكير كلاتشية.